بالطبيعة ظهر لي l'Espérance معناها متعوده على الانتصار، معناها الربح يجيب الربح. الحمد لله معناها وفقنا ربي واليوم جبنا 3 points، ان شاء الله نكملوا على نفس المنوال وان شاء الله نجيبوا 3 points ان شاء الله. والله ما نعرفش حتى ال résultat، مازلت خرجت ما نعرفش حتى ال résultats الاخرين. احنا نربحوا المقابلات اللي عندنا وما يهمنيش في les adversaires نتاعنا. عملنا 9 points sur 9 اليوم، ان شاء الله مازالوا عندنا مقابلات اخرين. تو نطوي صفحة ال championnat، عندنا Champions League السبت القادم نحضروا له le retour وبعد ان شاء الله نرجعوا لل championnat. خدمة تجيب يظهر قاعدين استراتيجية جديدة نخدموا بها، peut-être ما عطاتش اكلها الماتش الاول، من بعد من الهزيمة نتاع مقابل الديربي شدينا سكة صحيحه وان شاء الله نكملوا في الثنية هذه وان شاء الله. الحمد لله حاجة باهيه، مازال قدامنا برشا ماتشوات، مازال قدامنا برشا خدمة، c'est sûr عندنا حاجات يعني للتصليح، حاجات باهيه نبنيو عليها. championnat مازال طويلة، مازالوا 7 ماتشوات، ان شاء الله بعدهم اللي باش يستحق ان شاء الله يكون. اليوم كانت المقابلة صعيبة شوية من الناحية الذهنية، ماك تعرف خارج من ال victoire في الدربي صعيب باش تحضر joueur 100% المقابلة هذه. heureusement اليوم كان الانتصار، ما كانت الاداء كما يلزم في الشوط الاول، mais deuxième mi-temps كنا حاضرين كما يلزم، surtout physiquement كنا حاضرين في المقابلة هذه. الحمد لله troisième victoire المدة هذه، ان شاء الله بقدره ربي نكملوا في ال dynamique الربح نتاعنا. هاك شفت البطولة مشوقة، فريق المتلوي الان متراهن جدي على البطولة، عنده 6 points، عنده حظوظه، كيف كيف الجمعيات الكل عندها حظوظها، mais بقدره ربي ان شاء الله نحن نكونوا ساقينا في القاع، مازلنا ما عملنا حتى شيء، خاطر صحيح عندنا 9 points مازلنا ما عملنا حتى شيء. خارج نجري والله عندي طرح حرامية استناو فيا ولاد الحومه باش نختار. لا عندك عرس؟ لا مش عرس، ما عرس نتاع الحرامية، ما عندي طرح حرامية تو. احنا كيف قلت لك كيف préparينا les matchs نتاعنا les trois، ان شاء الله بربي après la trêve غادي نعمل اللي تجي ان شاء الله préparerو bien comme il faut الماتش نتاع CSS وربي يعمل دي ان شاء الله. non 3 points مهمين برشا اليوم، تو عندنا 9 points، ما يهمناش برشا في المنافسين، ديما نحاول نحن نربحوا le maximum de points. اليوم الحمد لله معناها objectif atteint، قلنا نحن في الجمعة هذه 3 ماتش نحاولوا نجيبوا فيهم 9 points، جبنا 9 points. مازال برشا خدمة، تو عندنا ال Coupe d'Afrique نركزوا على ال Champions League ومن بعد ال championnat مازال عندنا وقت نرجع نركزوا فيها ان شاء الله.